صباح الخير ولا مساء النور، ça dépend وقتها تشوفوا في la vidéo. الحلوة تاعي، وش راكم ننوسات، وش راكم الزينات؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كلكم ملاح وفي احسن الاحوال. رجعت طليت عليكم فيديو جديد، وهذه المرة جبت لك التحلية اللي 100% رايحة ديري بها حاله ان شاء الله في رمضان، يحبوها الكبار والصغار. هنا الحلوة تاعي، شوفوا، قبل ما نبداو la vidéo تاعنا خليونا نصلي ونسلموا على اشرف خلق الله محمد عليه افضل الصلاة والسلام. الزينة تاعي، لهنا عندي كاس تاع حليب، زدت له شوية من l'extrait هذاك تاع الكراميل، راكم شفتوني كي صبيتو. نقعدو نحركو فيه هكا حتى تولي la couleur تاع الحليب هكا جاية في ال marron، تجي فيه واحد البنه يا البنات بعطر الكراميل ما نحكي لكمش. لهنا نجيبو هذا البسكوي، عرفتوه البنات؟ البسكوي هذا normalement ال paquet تاعو يدير 11,000 ولا قداه، مشو غالي ومليح. انا نحب هذا على الاخرى، كاين زوز انواع. لهنا الحلوة تاعي نفتفتوه كيما شفتوه، نقصوه على ثلاثة، ça dépend، المهم نعمرو به les verrines تاعنا. شوفوا يا البنات، هاد la recette بالذات راهي ما تدي لا وقت لا تدي des ingrédients ياسر، كيما نقولوا اقتصادية للاخر يا البنات، وسريعة au même temps. شوفوا لهنا، ما ترحيوه ما تكسروا راسكم، هكا كسروه برك هكا بيديكم، كيما نقولوا قصوه برك، عمروه كل، ديروا الطبقة الاولى. من بعد البنات تجيبوا هذاك الكراميل تاعنا، هذاك الحليب بالكراميل، وتصبوه كيما راكم قاعدين تشوفوا. بعد بهذه الطريقة يا البنات دوك يتعمر ويتشمخ معاكم، كيما نقولوا حنا يتعمر يتبل هكا، و même temps بعد تلقاو فيه واحد النكهة تهبل. لهنا البنات نروحو نديرو الكريمة تاعنا. عندنا pot yaourt هدايا تاع flan caramel، واللي ما يكونش عندها ولا تكون مطيبه ال flan تاع الكراميل ليلة قبل وفضل لها كيما نقولوا كاس، تقدري تحطيه في بلاصة هذا ال flan تاع ال caramel، normal تقدري تعوضيه بكاس تاع flan عادي. لهنا كيما شفتوا نحطو كاس تاع حليب، غير ربع كاس، غير ربع تاع حليب، ونحطو كاس تاع la chantilly. انا راني حطيته ناقص صباع الكاس تاع la chantilly، انتوما حطوا كيما انا كاس حليب وكاس ناقص صباع تاع la chantilly. لهنا البنات نطلعوا la chantilly تاعنا، نخلطوهم مع بعضهم. لهنا قلت لكم اللي تعود دايرة كاس تاع flan عالدار، علاه قلت لكم يعني هدية تليق رمضان؟ خاطر في رمضان beaucoup plus البنات نروحو نديرو ال flan العادي ويفضل لنا ديما هذاك الكاس تاع ال flan، des fois ياكلوه des fois ما ياكلوش. هذاك ال verrine الصغير هذاك اللي فيه ال flan نستغلوه حنا هنا، بصح بشرط يا البنات يكون يا اما، ركزوا معايا، يا اما flan caramel ولا flan vanille، راكم فاهميني؟ لا شوكولا لا fraise لا حاجة اخرى، parce que la recette تاعنا راهي بالكراميل، يعني تاع الكراميل. لهنا الحلوة تاعي كيما راكم قاعدين تشوفوا، نطلعوا la chantilly تاعنا حتى تجمد معانا. ولهنا خويتكم هنا، tellement انا لا غالب نزرب عليكم باش نحط لكم la vidéo، كان لازم عليا نحطها في الفريجيدار الصح تحكم شوية على الاقل، ولا بعد ما نحطها في الكيسان نحطها في الفريجيدار. لا، انايا زربت لكم باها، تما juste ليه ليه ما خليتهاش حاكمت روحها مليح، mais انتم عطيوها وقتها الحلوة تاعي. ولهنا نوجدوا مع بعضنا la sauce caramel تاعنا، من اسهل les sauces caramel هادي، يعني تصلح مع اللي تعرف كما نقولوا مبتدئة ومع اللي موالفة البنات في الكوزينة. لهنا البنات نقصولها الغاز خلا، خليوها à petit feu خلا. وقت نشوفوا فيا خويتكم مزروبة يا البنات، خويتكم تزرب اي تزرب، هذا كله على جالكم هكا باش ما نفوتش عليكم وقت la vidéo ونحط لكم التحلية. ما على بالي كاين نهار الخميس، ما بقاش للخميس، قلت au moins ديروها في سهرة الخميس تجربوها وتشوفوها. لهنا الحلوة تاعي كان لازم نخليها في غرضها خلاه حتى كيما هاك، حتى يبدا يذوب بالعقل السكر. و انا لا غالب، واش نقول لكم والله، واش نقول لكم، والله غالب. هنا هاي بدات تتكرمل وبدا السكر هذاك يذوب. بعد ما يذوب السكر خلاه كيما راكم قاعدين تشوفوا لهنا، c'est bon، هنا ذاب السكر وتكرملت للاخر. نحط مغرف صغيرة خلاه تاع قهوة البنات، ما نحطش اكثر منها، مغرف صغيرة خلاه تاع قهوة زبدة ولا مارغرين اللي عندكم. من بعد نحط pot تاع الياغورت هدايا تاع crème caramel، قال ولدي تاع ال flan caramel. بصح شوفوا الزينات، لهنا كاين ياسر les recettes وكاين ياسر. طرق كيما نقولوا باش نخدموا la sauce caramel، وهذه من اسهلهم. mais دوك نشارك معاكم طرق واحدة اخرى، زعما بدائل تاع وحده ما يعودش عندها هذاك flan caramel هذاك، مع انه يعني فضلت نديرو هو خاطر 2500 وانتي فريتها، يعني تبعتي ولدك ولا تشري انتي. ما كانش وحده normalement ما عندهاش، كلنا نحبو نشريوه هاد ال flan caramel، même الدري يحبوه. هنا نجيبو la crème تاعنا هذيكا نحطوها في poche à douille كيما هكا ونفرغوها البنات، ما يهمش فرغوها عشوائيا، l'essentiel تفرغوا الطبقة هذه الثانية. من بعد انا دوك نعدلوها بالمغرف. واللي وصلت معايا لهنا الحلوات وهي ما زالت ما اشتركتش في القناة، نقول لك فضلا حبيبتي يعني اشتركي وفعلي هذاك الزر تاع الجرس وديري لي هذيك الجامية الحلوة، خاطركش راهي قناة هذه راهي جديدة، يعني اهو هذا تالت فيديو يعني في la chaîne، مازالت جديدة خلا. سبق وقلت لكم البنات من المفروض يعني كي نكملوا هاد المرحلة ونعدلوهم بالمغرف هذيك ولا ب spatule، يعني normalement نعدلوهم بالمغرف الصغيرة تاع القهوة parce que ما كانش حل واحد اخر خاطر les verrines صغار ياسر. نخبيوهم في الفريجيدير اقل حد البنات ساعة، هذيك اقل حد البنات، انني ما خبيتهمش خلاه، هذا هو السبب. ودوك تشوفوا علاه قلت لكم هنا تجيني المونتاج الاخر تاع les verrines تاعي ما يجيوش ملاح، يعني كي نجي نصب la sauce caramel ما تجينيش ملاحة، كان فاهميني، ما تجيش السطح هذاك املس كيما نقولوا، ما يجيش معدول. على هذيك اعطيوها وقتها البنات، هي راهي احسن وصفه وبنينه البنات على الاخر بعد ما تقعدش. وشوفوا البنات la sauce caramel كيفاه تقعد، تولي هكا معلكه هكا كيما راكم قاعدين تشوفوا، وفي نفس الوقت ما تخافوش منها خلاص. شوفوا لهنا، شفتوا كي راهي قاعدة تتخلط لي la sauce caramel مع la crème اللي من تحت، ما عطيتهاش وقتها انا، انتوما لا، اني قاعدة نوصي ونعاود الزينات، انتوما اعطيوها وقتها على قد ما تقدر، خليوها ساعة ساعتين. شوفوا اللي تعود مدايرتها للسهره كيما نقولوا حنا، تبدا فيها على صباح par exemple، كي تنوض الصباح وتكمل قضيتها وكلش، قبل ما تروح دير هذيك la sieste ديرها وتحطها في الفريجيدير. صح ما ديرلهاش المونتاج تاع الكراميل هذا، تخليه هذه تاع la sauce caramel تخليها هي الاخرى، وتخليها البنات تحكم روح. شفتوا كي تحكم روحها تعاودوا تزيدوا تعدلوها بالمغرف تولي سوا سوا يا الزينات. شوفوا انا لهنا فهمتوا واش راني نقول لكم، وهكاك هكاك البنات والله ما صبرت عليها وما حطيتهاش خلاص في الفريجيدير وكليتها معاكم même ولادي. غير كملت la vidéo برك، كملت التصوير تاع la vidéo البنات معاكم، c'est bon هيا هزوا واحدة واحدة بعد ما صبروش حتى هما. شوفوا كيفاه تهبل البنات، كم رايحين تندموا عليها خلاص الزينة تاعي. ودرك وصلنا لنهاية la vidéo تاعنا، ان شاء الله استنوني في فيديو جاي ان شاء الله. الحلوة تاعي ما تنسونيش بهذاك ال j'aime، ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه.